في الأساس كل الدول لديها دساتير اليوم، لذلك هناك أسباب وجيهة لوجود الدساتير. تحمي الدساتير فكرة الدستورية ذاتها. الدستورية هي فكرة أن الدولة موجودة لخدمة الشعب وليس العكس. لذلك تحاول الدساتير استخدام آلية القانون لتضمن أن الدولة موجودة لخدمة الشعب وأنها ديمقراطية ولا تسيء استخدام سلطتها، وهو خطر دائم، وأنها تقوم بذلك على المدى الطويل، وبذلك فهي وسيلة للمجتمع لتحديد القيم والمبادئ الأساسية كحقوق الإنسان والفصل بين السلطات والضوابط والتوازنات والمؤسسات الديمقراطية والحفاظ عليها في المستقبل. إنها مثل خارطة طريق للدولة والمجتمع، وهي مهمة للغاية، لأنه بدون خارطة يضيع المرء ولا يعرف إلى أين يذهب، ويحتدم الشجار عند كل مفترق طرق. سلطة الجميع مقيدة بأي دستور حديث. بالطبع سلطة الملك أو سلطة الرئيس، والسلطة التنفيذية والإدارة والشرطة والجيش، وكذلك البرلمان نفسه في الدساتير الحديثة. لذا فالدساتير موجودة لتقييد سلطة البرلمان والشعب، وهي وسيلة للتعبير عن أن الأغلبية لا تستطيع فعل ما يحلو لها. تقيد السلطة بخارطة الطريق وبما وضعه بلد ما لنفسه كقواعد ومبادئ أساسية. لذلك لا يمكن أن يسن المرء ما يهواه من القوانين، يمكنه فقط سن القوانين التي تتوافق مع الدستور. وهناك عدد من الدساتير تحد من سلطة واضع الدستور، قد تتضمن بنوداً خالدة تنص على أنه لا يمكن تعديل مبادئ الديمقراطية والكرامة الإنسانية وسيادة القانون ما لم تحدث ثورة ترجعنا إلى نقطة الصفر. ولذلك أصبحت الدساتير بمرور الوقت أقوى في السيطرة على السلطة ومحاولة منع سوء استخدامها، لأن الأمر لم يعد يتعلق بمجرد ملك يمكنه إساءة استخدام سلطته، وإنما يمكن للبرلمان أن يفعل ذلك، ويمكن للحكومة المنتخبة أن تفعل ذلك. كما تقول القاعدة أكثر ما يمكن، وبالتفصيل بقدر الضرورة. الأمر إذا نسبي، يعتمد الأمر في الغالب على السياق، ولكني أعتقد أن الدستور يجب أن ينص على التسويات الأساسية والهيكلة المؤسسية، ويجب أن يكون ذلك بالتفصيل الشديد. لا يمكن ترك الأسئلة الأساسية مفتوحة. من الذي سيجلس في البرلمان؟ ما هو دور القضاء؟ ومن يجلس في المحكمة العليا أو الدستورية؟ يجب أن يكون النص مفصلاً عندما يتعلق الأمر بفصل السلطات وتقسيم الموارد منعاً للصراعات المستقبلية. كلما كانت القاعدة أوضح، كلما قلت المشاكل التي قد تنشأ على المدى الطويل. في مجالات أخرى يمكن أن تكون الدساتير مفتوحة. عادة ما تكون الضمانات الأساسية مفتوحة تماماً، فهي مثلاً تضمن الحق في حرية التعبير، وهذا الضمان قابل للتطوير ويشمل وسائل التواصل الاجتماعي ووسائل إعلام جديدة لا نعرفها بعد. وهذا يتطرق إلى أهداف أخرى كحماية البيئة أو الحماية من تغيير المناخ. وعادة ما تكون هذه المعايير مذكورة كعناوين في الدستور، لأننا لا نعرف ما سيأتي به المستقبل، ونريد أن يكون البرلمان قادراً على الرد بمرونة على التحديات الجديدة. لذا أعتقد أن الجانب المؤسسي يجب أن يكون مفصلاً جداً. عندما يتعلق الأمر بالأهداف والسياسات، يمكن أن تكون الصياغة مفتوحة، ولكن يجب أن يحدد بوضوح من المسؤول عن ترجمة هذه الصياغة المفتوحة إلى قواعد. is in charge of breaking that openness down to the